لقد فعلها تاج الذكر فعلا، فعل ما لم يفعله أي ذكر آخر، وهذا ليس انتقاصا بالأذكار الأخرى، وإنما تعظيما لهذا الذكر العظيم الذي هو فعلا أعظم ذكر. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. هذه رسالة لمن يجد تعسيرا في أموره ويجد مشاكل كثيرة في حياته، يعني دائما حزين وفجأة تظهر مشاكل من مكان ما، لمن يجد صعوبة في تقبل الأشياء ولا يفهم نفسه. رسالة لمن دائما ينتابه شعور التيه والضياع وعدم الرغبة في أي شيء. رسالة لمن يعاني من العين والأذى، لمن لا يجد سكينة وطمأنينة في نفسه ولا في بيته ولا في أي مكان. أقول لكم تاج الذكر وأتحمل مسؤولية كلامي على عاتقي، لأني لا أتكلم من فراغ، بل أتكلم عن تجربة شخصية مع تاج الذكر. فأنا أقول فعلا فعل تاج الذكر ما لم يفعله أي ذكر آخر، بعدد 100 فقط في اليوم. يعني في بعض الأيام كنت أرفع العدد إلى 1000 في اليوم أو أكثر، ولكن أغلب ذكري يكون بعدد 200 أو 100 ونصف أو 300، يعني هذا العدد هو الغالب في يومي. وإذ بكل شيء بدأ يكون في مكانه الصحيح، كل شيء، مشاعر، أحوال، أشخاص، صحة، أفكار، عمل، كل شيء بمعنى الكلمة يعود لمكانه. سبحان الله، حتى ما لم أتخيل قط أني راح أتقبله في حياتي تقبلته، ولاحظت بعدها أنه كان شيء ما يستحق كل الطاقة التي استهلكها مني. فتاج الذكر كان فعلا من الأشياء التي أرهبني مفعولها السريع جدا جدا. يعني تاج الذكر لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وكما أرهبني تحصينه كذلك، يعني رهيب جدا بمعنى الكلمة. فكان من فواتيح الله علي أني أستشعره عند ترديده وأستشعر معانيه، فبدأ الله يفتح علي في الرؤى بتحصينات أخرى ولله الحمد. فأعيد وأقول أنه أسرع وأنجع ذكر لحل جميع التعثرات والابتلاءات التي طالت لسنين. تاج الذكر هو أسرع مفعول ممكن مر علي، يعني بالمقارنة مع باقي الأذكار الأخرى كل ذكر وفواتحه. مثلا الاستغفار للأرزاق، والذي لنا عليه حلقات كثيرة في القناة، يعني سبحان الله لمدة 2 فقط، 2 وأنا عليه كما قلت بعدد 100. الآن أشعر وكأن شيئا من الماضي لم يكن، ولله الحمد. في الحقيقة استشعرت فضله علي منذ أن بدأت أردده، ومع استمراره تزيد وتتحصل خيره وفضله الذي لا ينتهي. ولكن لا أنسى أن أذكر أهمية استشعاره وفهم معانيه فعلا. يعني يجب أن تستشعر كلماته لا إله إلا الله وحده لا شريك له، تستشعر معناها، تحقق كلمة التوحيد، وأعظم شيء تبنى عليه العقيدة. له الملك، تستشعر أنه هو ملك الأرض والسماء والخلق والكون كله وكل شيء في الوجود. وله الحمد، وما أعظم هذه الكلمة الحمد. تشكر الله وتستشعر فعلا النعم الموجودة في حياتك وتحمد الله عليها، ثم تقول وهو على كل شيء قدير. تقرر في نفسك وقلبك بأن الله لا يعجزه شيء في السماء ولا في الأرض، لا يعجزه سؤلك أو أحلامك أو رغباتك أو مرضك أو احتياجاتك أو أي شيء في الكون، لا يعجزه الخلق ولا شرهم ولا فسادهم، هو فقط يمهل ولا يهمل. يعني تستشعر فعلا معاني كل كلمة في هذا الذكر العظيم الذي يجمع فعلا أعظم الأذكار من توحيد وتمجيد وتحميد. وإن جلسنا نعدد مفاهيمها وقيمتها وكيف أن ربي جعل في كل كلمة خبايا وأسرار لن نكمل الحلقة أبدا. فأنا أحاول أن أقتصر دائما على ما قل وذل، وأريد أن أركز أكثر على ما يمكن أن يصنعه فيك هذا الذكر العظيم من تغييرات في أحوالك. وكل شخص لا يعلم حاله وأحواله إلا الله. يعني تجي فترة وتمر أوقات وظروف على الإنسان لا يعلمها إلا الله، وتلك الأيام نداولها بين الناس. وقلنا أن هذا كله من عدد 100. تخيلوا معي اللي يردده بعدد 1000 في اليوم أو أكثر، كيف راح تكون حياته؟ تدرون ليش صدمني هذا الذكر؟ لأنه يجمع جوامع الأمور كما قلت، يصلح جميع الشؤون والمشاكل والعراقيل في حياة الشخص، بل وفي شخصه بالتحديد.
مثلا قلنا الاستغفار متعلق بالأرزاق، والبقرة متعلقة بالبركة والتحصين وغيرهم من الأذكار، إلا تاج الذكر فأنا لاحظت أنه يجمع كل شيء، يجمع كل هذه الخيرات والفضائل التي ذكرتها، يصلح كل شيء من أرزاق وصحة نفسية وقلوب، عقيدة، دين، عبادات، يصلح الحال والأحوال وجميع المشاكل كيفما كانت. هو بفضل الله فعال لكل شيء، والحديث يقول: من قال لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير، في يوم 100 مرة، كانت له عدل 10 رقاب، وكتبت له 100 حسنة، ومحيت عنه 100 سيئة، وكانت له حرزا من الشيطان يومه ذلك حتى يمسي. ولم يأتي أحد، ركزوا على هذه الأخيرة، ولم يأتي أحد أفضل مما جاء به إلا أحد عمل أكثر من ذلك، بمعنى ليس هناك شخص آخر أفضل ممن أتى بالذكر 100 مرة إلا من ردده أكثر منه، يعني ردده أكثر من 100 مرة في اليوم. وهنا تتجلى عظمة هذا الذكر ووجوب العدد الكبير، يعني على قدر ما ذكره الإنسان على قدر ما استفاد، وكان الربح أكثر من جميع النواحي، يعني من ناحية الأجر اللي راح يكتب له، ومن ناحية فضل وخير هذا الذكر اللي راح يحصل عليه من تحصين وتيسير في الأمور وفتح في الأرزاق وفي كل الشؤون الحياتية. فاللهم افتح علينا فتحا مبينا، اللهم اجعلنا مفاتيح للخير ومغاليق للشر، وخير دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير.